ليك هيدي اللبسه اصفر، هيدي بنتي. ليك من فوق على الزاوية لابس كاسكيت سوداء هيك هيك بيبرمنا. بدنا نشوف شو صرنا. صح. يجي الثاني كمان نفس العملية، يوصل علينا رشنا بالمي ويبرم. هو التوربينات اللي معه بيفتحوا هيك، يعني بتلاقي الموج يا لطيف. مخي ما بقى يستوعب شو صار، ما هو نزل، نزلي فيه كمان، اعملي معروف، نزلي نزلي فيه، ايه ايه نزلي فيه كمان كمان. انا طلعت كمان، انزلي انزلي فيه كله، دست على الازاز، هون في ازاز. مزبوط. لاخر نقطة. كل ما انا اتصبح يقول لي انت قرب لعندي وركب، انا ليه بعد عني؟